مرحبا بكم أعزائي كلاس روم. هذا إكزرسيس وإلا une autre partie في الماتيماتيك أناليز هي لا فونكسيون ريسبروك. باهي سي ان إكزرسيس هذايا يجي ديما برشا سيرتو في الباك وكيف كيف من بعد الباك في الفاكولتي سيرتو جماعة البريمير أني وكيك سوا حتى في لي بريباراتوار وكل. دونك باش نفهموا احنا شنو هي الفونكسيون ريسبروك احسن حاجه خذينا ان اكزرسيس وباش نفهموا به البروسيدور وكيفاش نحسبوا comment déterminer qu'une fonction f de x réalise une fonction réciproque sur l'intervalle i ou comment déterminer l'expression de f moins 1 de x. واضح. باهي قبل كل شيء باش نحطهم dans le bain باش تخرج ان فونكسيون ريسبروك من اف دي اكس لازمك تطلع حاجتين اللي هما زوج حاجات مهمين، اللي هي الاولى انك تبين اللي اف كونتيني سيغ سون دومين دو ديفينيسيون، والثاني اللي اف اي ستريكتومون مونوتون. اش معناتها مونوتون؟ يا اما تكون ستريكتومون كرواسونت والا ستريكتومون ديكرواسونت. دونك تقول من بعد اللي اف رياليز ان فونكسيون ريسبروك سيغ لانترفال اي فيغ لانترفال جي. هذا اللي باش تشوفوه ان شاء الله في الاكزرسيس. Alors, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. نبداو سيدي في l'exercice généralement. L'exercice يقول on considère la fonction f de x qui est égale à 3x sur 1 moins x carré. قال لي السؤال الأولاني déterminer le domaine de définition de f. Prouver que f réalise une fonction réciproque de l'intervalle moins 1 1 vers g que l'on précisera. G هو l'intervalle اللي définit عليه fonction réciproque. Troisième question, قال لي déterminer l'expression f moins 1 de x. ناقص هنا x. Voilà. Alors, نبداو أول حاجة في الدومين ديفينيسيون. تعلمنا الناس الكل كيفاش نحسبوا الدومين ديفينيسيون، حتى اللي مازال ما يعرفش كيفاش يطلع الدومين ديفينيسيون عاملين دي زيبيزود خاصة بالدومين ديفينيسيون. تنجم ترجع تكليك لهنا وين الاي، تنجم ترجع وتشوف comment déterminer domaine définition d'une fonction. Alors, قلنا le domaine définition هو c'est un ensemble lorsque x de x appartenant à r, sachant لهنا اش عندي une fonction rationnelle p de x sur g de x ولا ما عادش. donc يلزم يكون الدينوميناتور هذا strictement différent de 0. قلنا اللي 1 moins x carré doit être différent de 0. اش معناه؟ يعني x appartenant à r sachant que كان تلاحظوا لهنا عندي 1 moins x carré. اش نجم نكتبها autrement؟ هي 1 plus x fois 1 moins x. une forme de produit remarquable اللي هي a au carré moins b au carré. علاش؟ خاطر هنا ال 1 نجم نكتبو زادا 1 au carré. 1 au carré moins x carré هي forme de produit remarquable اللي يقال 1 plus x fois 1 moins x. السؤال باش نطلع انا تو دومين ديفينيسيون نسال روحي نقول هل البرودوي هذايا وقتاش هو يقال 0؟ يا اما الكونتيتي هذه 1 بلس x égale 0 ou 1 moins x égale 0. نشوف انا لهنا وقتاش 1 بلس x égale 0 وقت x تاخو moins 1 ولهنا وقت x تاخو 1. فوالا. دونك الدومين ديفينيسيون شنو هو؟ من موان لانفيني حتى كش الموان 1 اوفير، يعني الموان 1 ماهوش داخل، union l'intervalle اوفير زاد moins 1 et 1 اوفير لزوز من جهتين، union l'intervalle اوفير من 1 حتى كش للبلس لانفيني. فوالا لهنا انا سميته e باش من بعد ما نقعدش نعاود نكتب فيه الكل. دونك تعداو تو للسؤال الثاني اللي قال لي démontrer ولا prouver que f réalise une fonction réciproque de l'intervalle moins 1 1 vers un intervalle g que l'on précisera. أول حاجة pour déterminer ولا pour montrer que f réalise une réciproque كما قلنا يلزمك تبينها اللي ال f continue sur son domaine de définition اللي هو e هذا، ويلزمك ثاني حاجة يلزمك تبين اللي f est strictement monotone. يلا بينا نشوفوا كيفاش on va montrer que f est continu. كتلاحظوش لهنا نرجعوا للفونكسيون اللي هي سي فونكسيون راسيونيل كومبوزون تاع دو فونكسيون بولينوميال. دونك وقلنا زاده شفنا زاده في ليبيزود الفايتين كيفاش شنو هما لي فونكسيون كونتيني بويسكو هي سي فونكسيون راسيونيل. دونك f est continu sur son domaine de définition اللي هو u. ظاهر واضح سامبل على الاخر. باهي تو نتعداو كومون مونطري كو f est monotone. لهنا باش تحسب ولا باش تكلكل ولا déterminer la dérivée de f أول حاجة. باهي كنتلاحظوش لهنا عندنا قلنا هي ستين فونكسيون فورم تاع راسيونيل عندنا f sur g.
الديريفي نتاع اف سور جي هي اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم سور جي او كاري. باهي اوتوماتيكمون نحسب الديريفي نتاعي. ديريفي دو اف هي نحط صبع على الاكس تقعد 3 فوا جي هي 1 موان اكس كاري موان 3 اكس هذيك الاف. الديريفي دو جي بارابور ا اكس نهبط الدو لوطر تعطيني موان 2 اكس فوالا سور الجي او كاري اللي هي اكس كاري موان 1 بليتو سامحوني لهنا moins x carré, le tout au carré, qui est égal, on développe 3 fois 1 تعطيني 3, moins 3x carré, moins 6, moins par moins تعطيني plus 6x carré, sur 1 moins x carré au carré. Donc, من فوق donc عندي 6x carré moins 3x carré تقعد لي 3x carré plus 3 sur الكونتيتي هذه كلها j au carré اللي هي ظاهرة اللي هي strictement croissant, quel que soit x bien sûr appartenant à l'intervalle moins 1 et 1. باهي لهنا شنو نجم نقول f est strictement croissante. هذه هي c'est la monotonie de la fonction. Donc شنو نقول من بعد alors f admet une fonction réciproque de l'intervalle نتاع x اللي هي moins 1 1 vers un intervalle g اللي احنا باش نحسبوه. شنو هو الانترفال g؟ هو en fait c'est l'image de f de moins 1 1. هذاك هو الانترفال g اللي باش نشوفوه tout de suite. alors باهي باش نطلع انا الانترفال هذا جي شنو نعمل؟ اسهل حاجه انك تشوف السيني التابلو دو سيني وخاصه التابلو دو سيني نتاع 1 موان اكس او كاري خاطر مانيش باش نعرف السيني نتاعها شنو من الاكسبرسيون من الفونكسيون برينسيبال. دونك شنو عندي انا؟ عندي الفونكسيون اللي ديفيني من موان لانفيني بلوس لانفيني بيان سور عندي في الموان 1 وال1 ال سانيل. دونك باش نشوف السيني نتاع 1 موان اكس كاري عندي لهنا من الموان 1 حتى اكس موان لانفيني هي سين نيجاتيف. كانت تحب تجرب حتى في اي رقم تلقاها نيجاتيف. كيف من الان حتى اكس بلس لانفيني نيجاتيف. دونك تقعد لي كان من الموان 1 للان تقعد لي بوزيتيف. كان نجرب لهنا بالزيرو بويسك الزيرو هو ما بين الموان 1 والان تلقاها ايكال 1 اللي هي بوزيتيف. دونك من بعد شنو باش نعمل؟ باش نشوف الليميت نتاع الاف دي اكس لوغسكو اكس تون فيغ موان 1 بوزيتيف موان 1 بلس لهنا. اش معنات؟ خاطر انا بيدي الموان 1 ماهيش ديفيني في الفونكسيون مي باش تشوف الليميت نتاعها المحاذي لموان 1 على اليمين خاطر هذايا ديفيني. دونك باش نحسب انا الليميت موان 1 بلس دو اف دي اكس باش نلقاه موان لانفيني. كان تعوض هنا بالموان 1 بلس باش تلقاها بليتو موان 1 بلس فوالا باش تلقاها 3 بليتو موان 3 على 0 بلس باش تلقاها موان لانفيني. كيف باش تعوض لهنا بالان موان ليميت في الان موان ستادير في الجهه هذه وانت ماشي هكا دو اف دي اكس باش نلقاها بلس لانفيني. دونك هذا هو الانترفال الجي اللي هو من موان لانفيني بلس لانفيني. دونك نقولوا اف ادمي ان فونكسيون ريسبروك دو موان 1 1 vers un intervalle g qui est égal à moins l'infini plus l'infini والا tout simplement r. alors تعداو للكاستيون نيميرو 3. باهي question numéro 3 اش قال لي؟ قال لي déterminer l'expression de f moins 1 de x. باهي في شويه كالكيل مي ركزوا معايا ساهل على الاخر. دونك احنا باش نسميوه هذه كلها باش نسميوه غريك. دونك غريك ايكال f moins 1 de x avec bien sûr x appartenant l'intervalle نتاعها g اللي هي moins l'infini plus l'infini اللي لقيناه بكري. باهي دونك انا عندي الاكس كي تيكال f de y avec bien sûr من هنا نجم نخرج الاكس c'est une fonction réciproque. Donc x égale à f de y avec bien sûr le y qui appartenant à l'intervalle i اللي هو moins 1 1 over. donc تو باش نعوض في بلاصة الاكس باش نحط y. donc x égale à f de y donc qui est égal à 3y sur 1 moins y carré. donc كانت نحي هذه من هنا اش تقعد لي؟ تقعد لي x égale à 3y sur 1 moins y carré باش تعمل ريغل دو 3. يعني هذا في هذا يعني x فاكتور دو 1 موان y كاري ايكال 3 y. تو من بعد نجيب 3 y من هكا على اليسار تولي لي x اول حاجه نفاكتور نعمل فاكتوريزاسيون. دونك x فوا 1 تعطيني x موان x فوا y كاري موان 3 y خاطر جبتهم هنا على اليسار تولي لي موان 3 y كي تيكال 0. باهي هذه كان تلاحظوا شي ولات لي ستين فونكسيون دو فورم بولينوم دو سكوند ديغري. علاش يا مسيو الاكس هو كونسيديرون اكس لهنا كوم ان بارامتر. اش معناتها اكس كوم ان بارامتر؟ يعني ياخذ الاكس 1 2 3 انسي دو سويت راسين دو 2 فهمت باش يولي لك الاكس تقولش عليه كونستون.
باش تولي لهنا فورم دان بولينوم دو سكوند ديغري موان اكس نجيب البلو ديغري اللي هو الاول موان اكس غريك كاري موان 3 غريك بلس اكس كي تيغال زيرو. بولينوم دو سكوند ديغري تحل بالراسين بالدلتا سامحوني. دونك الدلتا كي تيغال بي او كاري موان 4 سي بيان سور افيك اكس ان بارامتر. دونك نعوض انا تو باش نحسب الدلتا. دلتا كي تيغال moins 3 au carré avec le b, moins 4 fois a fois c. A est moins x ou c est x. Donc, delta égale à 9, moins par moins, t'atteins plus 4x carré. اللي ظاهر اللي هو positif, quel que soit x appartenant à l'intervalle g. ب بطبيعة الحال احنا لقينا الدلتا بوزيتيف. دونك elle admet deux racines ولا deux solutions. السوليسيون الأولى هي y1 qui est égal b moins racine de delta sur 2a, il est 3 moins racine de 9 plus 4x carré sur 2x, et y2, il est b plus racine de delta sur 2a, il est 3 plus racine de 9 plus 4x carré sur 2x. به لهنا السؤال باش تسأل أنا هي الكونتيتي اللي باش ناخذها، اسكو باش ناخذ غريك 1 ولا غريك 2. دونك شو لازمك تعمل هنا باش نعملوا ان ترافاي سيبلومونتير باش نثبتوا اناهي اللي ندرا باش ناخذوا احنا الفونكسيون ريسبروك ولا ليكسبرسيون دو اف دو موان زان دو اكس يلا ندرا باش تاخذ الجريك 1 ولا الجريك 2. باهي لهنا باش نختار انا كوم سي الزيرو وباش نشوف اسكو الفونكسيون نتاعي اللي ديفيني في زيرو ولا ماهيش ديفيني ولا بلوتو كونتيني في زيرو ولا. دونك بور مونطري كو اف اي كونتيني يلزمك تحسب الاف دي زيرو ومن بعد تطلع الليميت نتاع البوان هذيك الزيرو il doit être égal à f de 0. دونك اول حاجه عندي الاف دي 0 اكوات ايغال نعوض هنا بالزيرو باش نلقاها 0. دونك اف دي 0 هي 3 فوا 0 صافي 0 سير 1 موان 0 سير 1 دونك تعطيني 0. دونك par analogie f de moins 1 de x هي f de moins 1 de f de 0 qui est égal à f de moins 1 de 0 باش تكون normalement égal à 0. دونك لهنا pour montrer que f est continu في 0 قلنا يلزمني نثبت الليميت في 0 x0 هنا 0 de f de moins 1 de x doit être égal à 0. باش نختار المره الاولى نخدم بهذه ونخدم بهذه اللي نلقاها égal à 0 هذيك هي راهي باش تاخذ ال f de moins 1 de x. انا باش نبدا بهذه الاولى. دونك باش نعمل ليميت في 0 دو 3 moins racine de 9 plus 4x carré sur 2x باش نعوض اول حاجه بالزيرو. هذه الطريقه اول حاجه كما تعلمنا في الليميت في 0 باش نلقى 3 موان 3 اللي هي 0 سير 0 فورم انديتيرميني. دونك بويسك انا عندي راسين لازم نخمم في الكونجيغي. دونك الكونجيغي تاع 3 موان راسين دو 9 بلس 4 اكس كاري هي 3 بلس راسين دو 9 بلس 4 اكس كاري. ما تنساوش تضربوهم فوق زاده تضربوها من اللوط. الو شو لقيت انا توا هذه ولات لي ا موان بي فوا ا بلس بي اللي هي ا او كاري موان بي او كاري سي ان فورم دو برودوي ريماركابل. ا او كاري هي 3 او كاري تعطيني 9 موان هذه كله او كاري تنحى الراسين تقعد لي موان 9 موان 4 اكس او كاري. لهنا فات اتونسيون راهي تتبدل السين. الوغ عندي 9 لهنا و 9 لهنا اش تقعد لي موان 4 اكس او كاري سور 2 اكس فاكتور دو 3 بلس راسين دو 9 بلس 4 اكس او كاري. دونك je peux le simplifier زاد بالاكس من فوق واحده من هنا ما عندي كاري وعندي واحده من هنا تقعد لي موان 4 اكس سور 2 فاكتور دو 3 بلس راسين دو 9 بلس 4 اكس كاري. دونك نعوض توا بالزيرو باش نلقى من فوق هنا 0 هنا 2 فوا 3 صافي 6 بلس الكونتيتي هذه تقعد لي كان راسين دو 9 راسين دو 9 هي 3 دونك 6 بلس 6 تعطيني 12. دونك 0 سور 12 اللي هي ايجال 0. دونك توا ثبت اللي اف دو 0 ايجال 0 والليميت في الزيرو زاد لقيتها 0. دونك نجم نقول اف اي كونتيني اون 0. وبطبيعه الحال كان انت تتعدى وتحسب هذه ماكش باش تلقاها ايجال 0. كان ثبت وحدكم تلقاها بلس لانفيني ولا موا لانفيني والله مش عارف بالضبط اما باش تلقاها ماهيش ايجال 0. دونك راك باش تختار الاف دو موان 1 دو اكس اللي هي هذه. دونك باش نجم نقول غريك كي ايجال اف دو موان 1 دو اكس ايجال 3 moins racine de 9 plus 4x carré sur 2x avec bien sûr x différent de 0 ou f moins 1 de 0 égale à 0. Voilà, هكا كملنا l'exercice فيه شوية خدمة مي جينيرالمون l'exercice هذا ديما يجي. ميرسي اللي تابعتوني للآخر. كان عجبكم الفيديو لايكيوه ما تنساوش بارتاجيوه لصحابكم وكالعادة ابونيو الشين كما زلتوا مابونيتيش باش ما يفوتك حتى فيديو. إلى اللقاء في إبيزود جديد.